السلام عليكم. نكملوا لي فيديو ديالنا في لي استراتيجي. دابا غندوزو لا دوزيام استراتيجي اللي هي لا سبيسياليزاسيون. لا استراتيجي دو سبيسياليزاسيون هي لا استراتيجي اللي لونتربريز منها كتكونسونطرا لي زيفور ديالها كاع لي مويان اللي عندها سور ان سول دومين داكتيفيتي. نعطيكم واحد المثال. باغ اكزومبل برونون لونتربريز رونو. كنا كنعرفوا لو دومين ديالها داكتيفيتي اللي كتكونسونطرا فيه هو لي فواتور صافي، لا غير. ماشي مثلا كنلقاوها كدير لا شاركوتري ولا ليموبيليي، صافي سولمون كدير لا فابريكاسيون دي فواتور. غندوزو هاد لا استراتيجي. بعدا نقرا لكم هادشي. لونتربريز كونسونطر سي زيفور اي سي مويان سور ان سول دومين داكتيفيتي. في هاد لا استراتيجي عندنا ما كنكتبوش لا سبيسياليزاسيون. هادي سي واحد لا نوتا بيني très importante, c'est que la stratégie ما كنكتبوش spécialisation انما كنكتبو يا اما la pénétration du marché يا اما le développement du marché ou la spécialisation comme moyen de survie اللي فيها هاد les stratégies. هنايا كنقولوا يا اما des axes de spécialisation ou bien les stratégies de spécialisation ou bien les orientations stratégiques et les décisions stratégiques. كنعطيكم هادو باش حتى الا قالوها لينا في لا كيسيون يعني تكونوا عارفين. هنايا لا بينيتراسيون دو مارشي اللي هي اول استراتيجي في لا سبيسياليزاسيون. باش كنعرفوها في ان دوكيومون غادي يهضروا لينا على بان لونتربريز دارت بزاف دي بوين دو فونت، بدات كتزيد لي بوين دو فونت ديالها. دونك اوتوماتيكمون كتكتبوا بان لا استراتيجي اللي عندنا سي لا بينيتراسيون دو مارشي. ولا كيهضروا لينا بان لونتربريز veut augmenter le chiffre d'affaires ديالها. Passons maintenant à l'autre stratégie اللي هي le développement du marché. هنايا فيه جوج ديال لي استراتيجي. ثاني ان دوكيومون كيعطيوه لينا غادي باش نعرفوا هاد لا استراتيجي كيدويو لينا على لا غام، l'élargissement de la gamme ou bien l'extension géographique. Automatiquement lorsqu'on parle de la gamme, on parle du produit, c'est-à-dire que l'entreprise vise à développer son produit. Par exemple, l'entreprise مثلا غادي عندها واحد لو غو ديال الفريز، غادي دير مثلا لو غو دو بيش ولا شي حاجه بحال هكا. صافي هنا غنعرفوا بان لا استراتيجي هي l'élargissement de la gamme. L'autre stratégie اللي هي l'extension géographique ولا le développement du marché. هنايا l'entreprise بغات مثلا دير واحد من نيفو ريجيونال تولي في ان نيفو كي ناسيونال، ولا من ان نيفو لوكال نيفو ريجيونال، ومن ان نيفو ريجيونال ناسيونال، ou d'un niveau national à un niveau qui est international. صافي. Passons maintenant à la dernière stratégie هنايا في la spécialisation اللي هي la spécialisation comme étant un moyen de survie. عندنا فيها دو ديال لي استراتيجي اللي مهمين بزاف. عندنا لا استراتيجي دو ديغاجمون ولا كتسمى عاوتاني اون استراتيجي دو ديزونغاجمون. عندنا لا استراتيجي دو ريسونتراج. La stratégie de dégagement, c'est une activité qui n'est plus rentable. L'entreprise كانت عندها واحد l'activité اللي ماشي rentable، يعني ما كتدخلش عليها بالارباح، صافي غادي تبيعها باش دير une activité اخرى اللي غادي تكونسونطرا فيها. هنا la stratégie de recentrage, c'est une activité rentable pour se concentrer sur d'autres activités. Par exemple, une entreprise اللي عندها بزاف ديال les activités كتبيع وحده واخا تكون رونطابل، يعني كترجع عليها بارباح، ولكن غير باش تكونسونطرا سور دوطر اكتيفيتي. واهم حاجه دونك maintenant غادي نشوفوا les avantages et les limites ديال la spécialisation. Les avantages: diminution des coûts grâce à l'économie d'échelle. هنايا كتكون عندنا لا برودكسيون en grande quantité اللي كتخلينا ننزلوا من داك les coûts unitaires de production. عندنا une gestion simple parce que déjà on se concentre sur un seul domaine d'activité. Et les limites: risque de sensibilité de l'entreprise. هنا l'entreprise عندها une seule activité تقدر تأثر عليها négativement. Et عندنا une rigidité organisationnelle qui peut freiner les changements. Et هذا هو le cours ديالنا.